أنا شيماء حسام، فأهلا بيكم لو أول مرة تشوفوني، وأهلا بيكم كمان مرة في فيديو جديد. فيديو النهاردة هيكون مشترياتي للكتب، فحبيت ان انا اعمل انبوكسنج معاكم. فليه لا، يلا بينا نشوف ايه الكتب والروايات اللي انا جبتها وليه انا جبت الكتب دي تحديدا الروايات، لان اغلب الحاجات اللي انا اشتريتها المرة دي كانت روايات. مش عارفة ليه، حاسة ان من بعد ما قرأت الكتاب بتاع أبي الذي أكره، حاسة اني محتاجة أقرأ حاجة تكون أخف، تكون ألذ، حاجة كده تصفي ذهني، حاجة تكون مسلية. عشان كده قررت ان انا اجيب مجموعة الروايات دي. واو. وده اللي خلاني افكر ان محتاجة اطلع من مود الكتاب بحاجة تكون خفيفة لذيذة، مجرد تكون روايات وقصص تشجعني لان انا استأنف رحلتي في القراءة مرة تانية بدل ما اوقف خالص. اتمنى تكونوا فهمتوا قصدي. عشان كده قررت ان الطلبية دي تكون اغلبها روايات، وحتى الكتب اللي فيها تكون كتب خفيفة مش كتب تقيلة. اعتقد ان اكتر حاجة ممكن تكون تقيلة فيهم هو الرواية بتاعت عالم صوفي. حاسة ان هي هتكون دسمة، انا معرفش محتواها ايه، بس انا حاسة ان هي هتبقى شوية دسمة، عشان كده قررت ان انا ااجلها شوية، ولكن ابدأ في الروايات الباقية واشوف هل هتشجعني لان انا اكمل رحلتي في القراءة ولا اوقف. أتمنى إن الروايات دي تكون ممتعة وتخليني أكمل رحلتي في القراءة، عشان أنا حابة إن السنة دي يكون في تارجت للقراءة، وحابة إنه يكون، مش عايزة أقول كام كتاب، ولكن حابة إن أنا أوصل للعدد اللي أنا حاطاه في دماغي. في نهاية السنة لو وصلت له هقول لكم، ولو ما وصلت لهوش برضو كده كده إن شاء الله هبقى أقول لكم. انا وبقلب دلوقتي لفت انتباهي الرسومات اللذيذة والكتكوتة اللي موجودة في الكتب اللي تفتح النفس دي، فاستوقفتني الرسومات اللي موجودة في الكتاب ده، ودي حاجة تفتح النفس وتشجع للقراءة، باعتبار ان نفسيتي مش احسن حاجة دلوقتي. وكمان شكرا جدا على البوك مارك دول، لان انا بحب استخدمهم جدا وبستفاد منهم قوي، ولكن انا مش فاهمة ايه الرسومات الغريبة اللي موجودة، ولكن حاجة تأدي الغرض وخلاص. فشكرا. انا متحمسة جدا لان انا اشوف ايه الكتب اللي اشتريتها، لاني طلبت الاوردر ده من مدة، وقاعدة عندي برضو في البيت مدة على ما فكرت اني افتحه. ولكن تقريبا انا فاكرة ان انا اخر حاجة كنت طالبة مجموعة من الروايات، لان نفسيتي الفترة الحالية لا تتطلب ابدا اني اقرأ كتب، فاخترت ان اول رواية معانا هتكون رواية الخيميائي. اكتشفت ان هي صغيرة جدا، عدد صفحاتها تقريبا 190 او 192 صفحة. ده اللي مكتوب في الظهر نبذة عن الكتاب، اطول نبذة شفتها في حياتي في كتاب برغم صغر الكتاب. اوكي، متحمسة جدا جدا لان انا اقرأه. نبذة سريعة عن الرواية دي هي الرواية التانية اللي كتبها باولو كويلو، واللي هي حققت نجاح كبير جدا، خلت ان الكاتب بتاعها من اشهر الكتاب العالميين. الرواية بتتكلم عن راعي اندلسي، هو بيدور على حلمه المتمثل بكنز مدفون قريب من اهرامات مصر. في خلال طريقه للحلم ده شاف احداث كتير جدا، في كل حدث منها كان بيستحيل انه يكمل، وكان بيقع في عقبات كتيرة جدا، وفي الوقت نفسه كان قابل حبيبته فاطمة اللي هو حبه الكبير. ساعتها كان في صراع ما بين البقاء إلى جانب حبيبته وما بين إنه يكمل رحلته عن الكنز اللي موجود في قرب الأهرامات. متحمسة جدا للرواية، وإن أنا أشوف الراعي وصل لفين وإيه العقبات اللي مر بيها، هل قدر يبحث عن الكنز بتاعه ولا لأ، وإلى آخره من أسئلة. متحمسة قوي للرواية، هي فعلا مش طويلة، بس حاسة ان احداثها هتكون متميزة، ده اللي هبقى اقوله لكم لما اقرأ الرواية ان شاء الله. والرواية التانية اللي قررت اشتريها وهي رواية صاحب الظل الطويل لجين ويبستر. كنت لقيت عليها ضجة كبيرة، وانه بتخلص القراء من حالة الملل اللي هما بيكونوا موجودين فيها، وبالأخص ان هي فيها رسومات صغيرة كده بتشجع شهية القارئ لانه يسلي نفسه ويسلي وقته.
أنا بحب الحاجات البسيطة وممكن تكون تافهة، بس أنا بحب الرسومات اللي بتشجع على القراءة دي. واللذيذ في الرواية إن هي برضو عدد صفحاتها مش كبير، يعني هي عدد صفحاتها حرفيا ما يعادل 233 صفحة. برضو رواية لذيذة ممكن تتقرأ في يوم واحد، لأنه زي ما قلت عدد صفحاتها 233 فمش كتيرة، ممكن تتقسم ليومين ماكسيمم. ده للناس اللي بتحب تقرأ كتير، يعني لو حد حابب يسلي وقته ويقرأ كل يوم كام صفحة كده فأوكي. ليها الجزء التاني اللي هو بتاع عدوي اللدود. كنت عرفت ان ده الجزء التاني بتاع رواية صاحب الظل الطويل، فقررت اني اشتريها علشان لما اخلص الرواية دي فابدأ في التانية على طول ومحسش انه الاحداث وقفت معايا. لفت انتباهي برضو الرسومات اللي موجودة في الصفحات. عدد صفحاتها 365 صفحة، عدد لا بأس به. تقريبا أغلب الروايات اللي أنا شارياها المرة دي عدد الصفحات بتاعها مش كبير، عدد صفحات صغيرة. وما كنتش أعرف إن صاحب الظل الطويل وعدوي اللدود فيهم رسومات زي كده، فالموضوع ده خلاني مبسوطة أكتر، لأني زي ما قلت في البداية أنا نفسيتي مش ألذ حاجة، فحابة إن يبقى في حاجة كتكوتة كده بتسلي وقتي. مع العلم ان انا مش بصنف نفسي كقارئة ولكني بحب القراءة. هتقولولي ازاي؟ هقولكم معرفش، بس انا عندي مواهب او عندي هوايات متعددة منها القراءة. ده انا باختصار شديد جدا. بس لان اوقات بحس ان المصطلحات اللي انا بقولها ابسط من ان يكون حد قارئ بيقولها. مش عارفة، او يمكن انا قارئة ببسط الامور شوية. المهم، الحاجة التالتة اللي حبيت اني اشتريها كان الكتاب بتاع سندريلا سيكريت لهبة السواح. صحيح قلت ان انا كنت حابة ان الطلبية كلها تكون روايات، ولكن الكتاب ده لفت انتباهي جدا. ده نبذة عن الكتاب ونبذة عن الكاتبة. خلينا نشوف عدد صفحات الكتاب. برضو تقريبا ان الكتاب ده مش هيبقى كبير جدا، انه عدد صفحاته لذيذ، انه 291 صفحة كويس مش وحش. اللي لفت انتباهي في الكتاب أثناء ما بفكر ايه الكتب أو ايه الروايات اللي أنا حابة أشتريها في الطلبية دي، إن داخل الكتاب فيه زي تدريبات زي ما واضح قدامكم دلوقتي. إن تقريبا الكتاب أغلب صفحاته بيبقى فيها تدريبات وفيها حاجات تشجعنا لأن احنا نقرأه ونحل التدريبات اللي زي كده. تقريبا هنا بيتكلم عن مدى علاقتنا بربنا، بأهلنا، بصحابنا، جيراننا، وهكذا. كل ما بقلب في تدريبات مختلفة، في أسئلة كتير متنوعة المفروض ان احنا نجاوب عليها، وانا بحب الحاجات اللي زي كده قوي. بحس ان بتساعدني لان انا اعرف نفسي اكتر وان انا اعرف انا عايزة ايه بالظبط. بترتب افكاري بدل ما هي تبقى موجودة عبارة عن اوراق هنا وهناك، فبترتب الاوراق اللي في دماغي. فبحس ان حاجة زي كده ممتعة جدا في القراءة وممتعة جدا في الإجابة على الأسئلة، ومتحمسة جدا لأن أنا أقرأ الكتاب ده عشان أحل التدريبات اللي فيه. مش عايزة أستبق الأحداث وأقول هديله 10 من 10 ونجمة عشان التدريبات والحاجات اللي موجودة جواه، ولكني خلينا نأجل التقييم إلى حين قراءة الكتاب فعلا. ودلوقتي أكتفي بأن أنا أقول أن أنا متحمسة جدا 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 لأن أنا أقرأ الكتاب علشان أحل برضو التدريبات بتاعته. ونيجي لآخر حاجة معانا من ضمن الكتب اللي اشتريتها. الرواية الأولى هي رواية عالم صوفي. ما كنتش متخيلة انه ممكن اشتريها يوما ما، مع العلم ان انا عالم صوفي من اوائل الحاجات اللي كان نفسي اشتريها، وسوفت فيها ومطلت جدا، ولكن يكفي ان انا اشتريتها في النهاية. المهم اني اشتريتها، مش مهم اي حاجة تاني. كان نفسي اخليكم تسمعوا صوت الخروشة بتاعة الأكياس وأنا بفككها، لأن بتبقى حاجة كده محمسة، محفزة، حاجة حلوة. ولكن للأسف عشان كان في صوت دوشة شديد جنبي فمعرفتش أعمل كده. واضح إن دي أطول رواية أشتريها، ولا أوضح أكتر بالنسبة للأوردر ده يعني. عدد صفحاتها ما يعادل 551 صفحة، ولكن مش صعب عليا ان انا اقرأ حاجة زي كده، لانه انا كنت قرأت قبلها رواية ياسمين ابيض لدكتورة خولة حمدي، كانت ما يعادل 600 صفحة. بس انا حاسة ان رواية عالم صوفي هتكون دسمة اكتر. وبرضه جبتها لانها من الروايات اللي كان في
ريفيوهات كتير قوي كويسة عنها، وان كتير ناس بتشكر فيها وان هي حاجة حلوة جدا، وان هي اترجمت لأكتر من لغة. فحسيت انه طب ايه المشكلة لما انا كمان اقرأها. ومن الواضح ان في كل صفحة فيها بيكون في افادة، يعني مش مجرد رواية والسلام حدوتة بنقرأها وهتبقى هباء، ولكنها من الواضح ان في كل صفحة فيها معلومات قيمة، وان هي ما شاء الله مليانة. فعشان كده بفكر اني اخلي رواية عالم صوفي اخر حاجة ممكن اقرأها. مش بفكر اقرأها ابدا بصراحة دلوقتي، لان نفسيتي لا تتطلب اني اقرأ حاجة دسمة في الوقت الحالي على الاقل. فمحتاجة ان انا اكون رايقة جدا لان انا اعرف اقرأها كويس. واخر حاجة الكتاب بتاع صفحة واحدة في المرة. فكتاب صفحة واحدة في المرة هو حاجة كده جميلة جدا، نقدر نقول هو كتاب ليه علاقة بالأنشطة. فحبيت ان انا اجيبه علشان نفسيتي زي ما قلت مش ألذ حاجة، فحابة ان انا اشتغل على حاجة تكون سهلة لذيذة بسيطة. برغم ان انا لما فتحت صفحاته حسيت اني محتاجة برضو اجله شوية، مش علشان حاجة ولكن علشان انا حابة اخلص القراءات بتاعت السنة الاول. خلينا نقرأ اللي مكتوب من ورا. الأشياء هي ما تصنعه منها، كل يوم هو فرصة لتصنع شيئا جديدا لنفسك. ضع هاتفك جانبا وامسك قلما رصاصا، أعطي نفسك مساحة. الإنترنت لن يذهب لأي مكان. ابدأ بصفحة واحدة في المرة وستتفاجأ من القدر الذي يمكنك ابتكاره. كل صفحة من الصفحات 365 المحفزة سوف تشجعك على الرسم والكتابة والتأمل والمشاركة. هذا الكتاب هو صديقك المقرب. فكتاب صفحة واحدة في المرة هو الرفيق زي ما هو ما بيقول دلوقتي. فتعالوا خليكم هنا تسمعوا الصوت. ما حبيتش احرمكم من اللحظة دي. صحيح كان في صوت خروشة جنبها غير خروشة الكيس، بس اوكي احنا تمام. خلينا نتجول في صفحات الكتاب، ولكن خليني أوريكم إن هو زي ما كان قايل في ظهر الكتاب 365 نشاط. في كل صفحة هيكون فيها نشاط، ولكن خلينا نشوف الأنشطة كده بنظرة سريعة. شكل الكتاب لذيذ وكتكوت قوي من جوه. بصراحة خلاني متحمسة ان انا عايزة ابدأ فيه دلوقتي، ولكن برضو قررت اني اأجل. اكيد لو بدأت هبقى اوريكم، ولكن خليني اوريكم شكل الصفحات من جوه. ولأول مرة أقلب لكم صفحات كتاب تكون شوية بطيئة عشان تحاولوا تشوفوا فكرة الكتاب من جوه عاملة ازاي. هحاول ان شاء الله بإذن الله اني اعمل الصفحات دي معاكم، ولكن حبيت ان يبقى فيه نوع من التشويق انكم تشتروا الكتاب ويمكن نشتغلوا مع بعض. ليه لأ؟ بدل ما ابقى بشتغل فيه لوحدي نشتغل فيه كلنا مع بعض. المهم كنت مبسوطة جدا من الكتاب، وخليني برضو يعني لا بأس من اني اوريكم اول كام صفحة. فتعالوا نشوف مع بعض اول صفحتين في الكتاب علشان تتحفزوا اكتر او تتحمسوا انكم تجيبوه. فيلا بينا. يعني صفحات لا بأس بها، مش محتاجينها في حاجة. آه، القليل من الكلام نبقى نقرأه فيما بعد أو تقرأه دلوقتي مش مشكلة. يعني هنا بيشرح لنا الكتاب ممكن يكون عبارة عن يوميات، تذكار وإلى آخره أو صديق، فأوكي. بعد كده الصفحة اللي موجودة يعني هذه مجرد أو ماشي مش مشكلة أعديها. وبعد كده بيقولي هنا انتهت المقدمة، فبكتب اسمي والتاريخ تقريبا اللي أنا هبدأ فيه التدوين أو الأنشطة دي. بعد كده الصفحة الأولى هنا، وده المهم، ان هنا بيقولي ايه أهدافك للعام الجديد. المفروض ان انا اكتبها في الصفحة دي. الصفحة التانية مكتوب فيها أشخاص يمكنني الاتصال بيهم دايما في الحالات اللي موجودة قدامكم. فبرضو دي حاجة من الحاجات اللذيذة. تعالوا نقلب الصفحة، ولا بأس من ان احنا برضو نطير صفحتين كمان من الكتاب فقشطة. هنا بيقولي اختار المشاعر التي تتوافق معك أكثر من غيرها، فاحنا بنختار المشاعر. وبعد كده الصفحة الرابعة مكتوب فيها الساعة كام.
مش فاهمة ايه حكاية النشاط ده، بس قشطة تمام برضو لذيذ، يعني في حاجات مختلفة ومتميزة فنجربها ليه لأ. برضو كتاب مش حابة احكم عليه واقول هديله 10/10 ونجمة وقلوب كتير، لان انا متحمسة ليه، وفي كتاب تاني شبهه هحطه لكم هنا على الشاشة. مش فاكرة اسمه بصراحة، بس انا بحب الهدايا، لو حد حابب يهدولي مش هقول لا. وبكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو، ودي كانت كل الكتب والروايات اللي انا اشتريتها. الى اللقاء.